بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نرحب بكم مرة أخرى في درسنا الثاني والتابع لحساب التغير المحتوى الحراري وفقا لقانون هس. قبل ما تتابع معنا المسألة هذه تأكد أنك شفت المقطع الأول. طيب المسألة هذه يقول لك عند التمرين الثاني يقول لك استعمل المعادلة A و B، هذه المعادلة A وهذه المعادلة B لإيجاد التغير في المحتوى الحراري للتفاعل المطلوب التالي. طيب في البداية لابد أننا نتذكر أنه قانون هس يقول لك أن التفاعل أو التغير في المحتوى الحراري للتفاعل الكلي يساوي التغير في المحتوى الحراري للتفاعلات الفردية. عندنا كم تفاعل فردي الآن موجود؟ عندنا تفاعلين، التفاعل A والتفاعل B. فالتغير في المحتوى الحراري ل A و B حيعطينا التغير المحتوى الحراري للتفاعل المطلوب عندنا هنا. طيب إذا لابد يكون مجموع التفاعلين هذولا يعطينا التفاعل الكلي. طيب في البداية نبدأ نبحث في التفاعل A. في البداية مثلا ما هي المادة الموجودة في التفاعل A وموجودة في التفاعل الكلي وغير موجودة في التفاعل B؟ نلاحظ هنا الكبريت موجود في A وموجود في التفاعل الكلي أو التفاعل المطلوب وغير موجود في التفاعل B. نبدأ من هنا نقول الآن نبدأ نقارنها بالمواد المتفاعلة في التفاعل المطلوب. لاحظ الكبريت في A موجود في المتفاعلات وفي التفاعل المطلوب أيضا موجود في المتفاعلات. الكبريت في التفاعل A ل1 مول، أما في التفاعل المطلوب ل2 مول. إذا لابد من ضرب المعادلة كاملة في 2، نضرب الكبريت في 2، نضرب الأكسجين في 2، ونضرب أيضا ثاني أكسيد الكبريت في 2، وأيضا لابد من ضرب التغير المحتوى الحراري في 2، وتصبح المعادلة كالتالي. هذه المعادلة A حيصبح عندنا 2 في 1 مول من الكبريت ب2 مول للكبريت، و2 في 1 مول من الأكسجين ب2 مول للأكسجين أو لغاز الأكسجين. هيعطينا التفاعل الثاني اللي هو ناتج التفاعل اللي هو 2 في ثاني أكسيد الكبريت ب2 مول من ثاني أكسيد الكبريت. المحتوى الحراري زي ما ذكرنا حنضربه في 2، حيصبح عندنا سالب 2 في سالب 297، يصبح عندنا سالب 594 كيلو جول. كذا انتهينا من المعادلة الأولى. المعادلة الثانية B. ما هي المادة الموجودة في B وموجودة في التفاعل المطلوب اللي باللون الأخضر وغير موجودة في التفاعل B؟ نلاحظ أن هنا المادة اللي هي ثالث أكسيد الكبريت موجودة في A وموجودة في التفاعل الكلي هنا في النواتج وغير موجودة عندنا في التفاعل A. طيب نبدأ من المادة هذه. أول حاجة نلاحظها إنه هنا عندنا 2 مول من ثالث أكسيد الكبريت، وهنا عندنا أيضا 2 مول من ثالث أكسيد الكبريت، لكن هذه المادة موجودة في النواتج، أما المادة اللي عندنا هنا موجودة في المتفاعلات. إذا لابد من عكس المعادلة B. كما ذكرنا في المقطع السابق، إذا عكسنا المعادلة لابد من تغيير إشارة الدلتا اتش لها. فعندنا هنا الإشارة موجبة نغيرها إلى إشارة إيش؟ سالبة. نبدأ نكتب المعادلة. هذه المعادلة B، هذه المعادلة B. عندنا نقول نعكس المعادلة، حنبدأ نكتب المواد اللي هنا كانت في النواتج تصبح في المتفاعلات. يكون عندنا 2 مول من ثاني أكسيد الكبريت زايد غاز مع 2 مع 1 مول من الأكسجين. أصبحت هنا المتفاعلات أصبحت نواتج، يصبح عندنا 2 مول من ثالث أكسيد الكبريت وهو غاز. وقلنا هنا لابد من عكس الإشارة، تصبح هنا سالب 198 كيلو جول. نبدأ نشوف المعادلة عملية جمعها ما هو الناتج. طيب زي ما ذكرنا الحدود المتشابهة والمتساوية نحذفها، أو الحدود المتشابهة بصفة عامة تحذف. فعندنا هنا 2 مول من ثاني أكسيد الكبريت موجود في المتفاعلات، وعندنا هنا 2 مول من ثاني أكسيد الكبريت تحذف مع بعض ال2 مول مع ال2 مول.
بعد كده لا يوجد عندي شيء ثاني متشابه ما بين أطراف الأكسجين موجودين في حد واحد، وبالتالي نجمعهم ولا نقوم بعملية حذف. طيب نبدأ الآن نجمع. نزل الكبريت 2 مول من الكبريت، هذا 2 مول من الكبريت. الأكسجين 2 و1 يطلع عندي هنا 3 مول من الأكسجين، من غاز الأكسجين. والتفاعل عندي هنا، وهذه حذفت، تفضل عندي في النواتج موجود عندنا 2 مول من ثالث أكسيد الكبريت. لو عملنا مقارنة بين المعادلة هذه وبين المعادلة اللي في الأعلى هنا موجودة عندنا المطلوب منها حساب الانثالبي، فنلاحظ أنها نفس الناتج. إذا نستطيع نقول الآن هنا إنه الدلتا اتش لها التفاعل الكلي أو التفاعل المطلوب تساوي الدلتا اتش، هذه A وهذه عندنا B. الدلتا اتش أو التغير المحتوى الحراري ل A زائد التغير في المحتوى الحراري ل B. تجمع جمع عادي للقيمتين هذه، حيطلع معنا الناتج سالب 792 كيلو جول. إن شاء الله يكون انفهمت المسألة. وفي الأخير نقول الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم.